على المحاضرة. حتلحقي حتلحقي خي، لا تنعجقي، امسكي. شبك شو صار لك؟ شو صار لك؟ سميحة أنا بوصلك. يلا فهمت. وين الحزام؟ يلا نسمع. ليكي سميحة، يمكن نحن ما صح لنا نقعد ونحكي مثل العالم والناس. أنا كثير بحب الهدوء والرواق، خصوصا ساعات الصبح الأولى. روي روي لا تخافي. لازم انت معك شهادة السواقة؟ لك شبكي روقي لا تخافي، أنا سائق مر، شوفير مر معك. شبكي أنت؟ بعدين أنا بحياتي ما عملت ولا حادث، لك نملة هالقد ما دعستها، لك لكشة للسيارة ما لكشتها. شبكي عدي للعشرة وبتكوني قدام باب كليتك سالمة غانمة. هدي مشان الله، هدي يا الله يا نسمة مشان الله، بوس ايدك هدي. يلا يلا يلا، صار له شيء؟ يوسف اوفي اوف، صار لك شيء؟ لك شو صار له؟ سامي مشان الله. لك يا سوسو، لك يا سوسو في في اوف سوسو، لك سوسو سامي، لك سامي في في انت علي.